السلام عليكم. في أول فيديو في هذه الدورة اللي راح يكون على الفرق بين تصميم واجهة المستخدم وتصميم تجربة المستخدم. صح نشوفوا إكزامبل على تصميم تاع واجهة ولا مدخل تاع السيت. دوك راح تقولوا هذه شكون اللي يخدمها. هذه خدمة يو اي ديزاينر، مصمم واجهة المستخدم. لهنا مصمم راح يهتم بحوايج كيما التباعد بين العناوين ولا المساحات البيضاء كيما رانا نشوفوا لهنا. يشوف كل ما يتعلق بالخط، بار اكزومبل الحجم تاعو ما يكونش كبير بزاف ولا صغير بزاف، لازم يكون سهل باه يتقرا وما يقلقش اليوزر. يشوف ثاني تباين الالوان، بار اكزومبل كنا نعرفوا باللي اللون الابيض والاسود متناقضين، دونك كتيبه بيضاء راح تبان خير في وسط خلفيه كحله كيما راهم داير في البوطون هذا. تخيلوا الخلفيه تاعنا كانت في اخضر فاتح، نشوفوا باللي كتيبه ما تبانش، على عكس كون جات حمراء بار اكزومبل. هذه خدمه كامل اللي يديرها مصمم واجهه المستخدم، راهي غير مرحله واحده من عمليه كبيره اللي هي تصميم تجربه المستخدم. يو اكس ديزاين هو عمليه اللي تبدا عاده بدراسه المستخدم. دونك واش نقصدوا بدراسه المستخدم؟ في المرحله اللي راح نحاولوا نفهموا شخصيه المستخدم تاعنا، راح تكون الابليكاسيون تاعنا موجهه لفئه محدده، يعني اذا تحب تروح تلاقى بهذه الفئه بتعرف عليها اكثر. ابسط مثال على الفئات قدر تكون ناس كبار ولا صغار، قدر تكون رجال ولا نساء، سبورتيف لا فنيانين، هذه يكون راح دير حسابها في اليو اكس ديزاين. حاجه ثانيه هي اليوز كيسز، يعني كيف قدر مختلف اشخاص يتعاملوا مع الابليكاسيون ولا السيت تاعنا. حاجه واحده اخرى، خريطه الرحله، يعني منين يبدا التجربه تاعو حتى يخلص. درك بعد ما تعرفنا على اليوزر تاعنا وعرفنا واش يقدر يدير كلش، ندخلوا في مرحله التصور. اول حاجه واهم حاجه في المرحله هذه هي التنقل. نديروا مخطط كيما هذا باه نعرفوا التسلسل تاع لي باج تاعنا وكل وحده وين راح تدينا. ثاني حاجه راح نديروا الهيكل هذا اللي هو نموذج اولي ما يكونش دقيق، وعاده يكون بكالر وحده كيما ليكزامبل هذا. كي نكملوا هذو كل نكون وصلنا نص العمليه ومازال ما دخلناش اليو اي ديزاين اللي هو اختصاص في حد ذاته. نشوفوا نظره عامه في هذه المرحله واش راح نديروا. اللي هنا راح نديروا نماذج عالية الدقة، بار اكزومبل هذا نموذج يبين لوجين وريجستر بدقة، يعني حتى الألوان، الأحجام، نوع الخط وكل شيء. نزيدوا نديروا نماذج عالية الدقة ومتفاعلة. وش نقصد متفاعلة؟ التفاعل هذا راح يكون كي نديروا كليك على بوطون بار اكزومبل راح يدينا الباج معينة، مش شرط بوطون، مبدئيا يعني أي حاجة. الشيء اللي درناه سابقا في الهيكل أو تنقل وكل راح تقدر تديره في النموذج النهائي. دونك هذا هو اليو اي ديزاين. شوفوا آخر وأهم مرحلة تستين، على واه نعتبروها اهم مرحله. اختارها لهنا يبان اذا كان التصميم اللي درناه راه مليح ولا لا، اذا كان ناجح ولا لا. التجريب هذا راح يكون بعده طرق او عده مراحل. اولها هو تجيب عينه من اشخاص اللي تطابق مواصفاتها مع الفئه اللي درسناها مع الاول، وتعطيها تخدم بنماذج تراكيه اللي راح تقول كذا كان سهله ولا صعيبه في الخدمه. ثانيا تقسيم اختبار، هذه معناتها راح تدير تجريب تاعك على عده نسخ وتشوف الفعاليه والسهوله تاع كل وحده على اللي قبلها. المرحله الثالثه هي نتبعوا التحليلات بعد ما تكون الابليكاسيون ولا السيت تاعنا عند الناس يخدموا به. كاين كيف نقدروا نعرفوا على سبيل المثال لي باج اللي يدوروا فيهم يوزرز بزاف، ولا نقدروا نعرفوا حتى الوقت اللي يعقبون فيه. دونك يو اكس ديزاين راح يكون عمليه اللي تتضمن يو اي ديزاين داخلها، ومراحل هذو عاده يكونوا بالتسلسل وماشي شرط تحبس عند التاستين. قادر الريزالت تكون ماشي كما تتوقعها، دونك لازم ترجع وتتصورها بطريقه افضل. دونك يعود يو اي ديزاين محتوى في اليو اكس ديزاين. راح تقول باللي كل يو اكس ديزاينر هو عباره عن يو اي ديزاينر. سا ديبون. اذا كنت انت فريلانسر ولا تخدم في شركه صغيره وكل شريك انت، دونك وي انت هو اليو اي ديزاينر وانت هو اليو اكس ديزاينر. مي اذا كان عاد شركه كبيره راح تدير فريق كامل، يعني اللي راح يتكفل بعمليه اليو اكس ديزاين، وين كل واحد عنده اختصاص تاعو. دونك هكا وضحنا الفرق بين يو اي ديزاين واليو اكس ديزاين. راح نقدروا نمشيو في الدوره تاعنا ان شاء الله. شكرا، نراكم في الحصه القادمه ان شاء الله.